السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد دو نوفيل سيكونس ولا لي دو ديرني دوكيمون كونطابل. كنا قلنا كاينين 5 دوكيمون كونطابل. كنا شفنا لو بيلون دو لونتربريز، من وراه شفنا لو سي بي سي لو كونت دو برودوي دو شارج، شفنا ديغيغمون كنا شفنا لو جورنال، درنا ان اكزرسيس. اليوم غادي نشوفوا les deux derniers documents comptables, le grand livre et la balance des comptes. Donc, le grand livre, le document comptable, من بعد ما كندير لو جورنال ديالي كنصاوب لي كونت شيماتيك. كنا شفنا واحد سيكونس خاصه بلي كونت شيماتيك اللي قلنا لا بريزونطاسيون ديالهم كتكون سو فورم دو لتر تي. دونك هاد لو كونت قلنا كياخذ ليا شاك كونت كاين في لو بلان كونطابل كيدير ليا لا سويفي ديالو، يعني كل كونت كنحطو بوحدو. مثلا لا بونك ولا كاين اون بارتي ديال لو ديبي اون بارتي ديال لو كريدي، وكنسجل هذوك الموفمون. كنا درنا واحد ليكزيرسيس. دونك وهذوك لي زوبيراسيون من بعد ما كنسجلهم في لو جورنال، هذاك لو غران ليفر donc يجمع ليا دوك l'ensemble des comptes utilisés par l'entreprise donc اللي كاينين قلنا كناخذهم à partir du journal. donc هذاك لو جورنال كاين لو بيلون de l'entreprise، من بعد كيجي الدور ديال لو جورنال اللي كيدير ليا l'enregistrement ديال l'ensemble des opérations. donc à partir du bilan et du journal كنصاوب le grand livre ديالي. donc هذاك le grand livre قلنا هو donc simple كيجمع ليا هذوك l'ensemble des comptes utilisés. كل كونت كنديرو بوحدو. دونك الكونترير ديالو مع لو جورنال قلنا ان لو جورنال كيجمع ليا l'ensemble l'opération tout entière، يعني الديبي والكريدي ديالها. اما لو غران ليفر فهو كيدير ليا لا سيباراسيون ديال كل كونت كنديرو بوحدو، وكنتبع هذوك لي زوبيراسيون دو لونتربريز، وكنشوف هذاك لو كونت واش تسجل ليا واحد لو مونطون في الديبي وواحد لو مونطون في الكريدي. دونك وفي لا فان ديال لا بيريود كنكالكولي هذاك لو سول ديالي واش لو سول ديبيتور ولا سول كريديتور. دونك كوم ديفينيسيون هو دوكيمون اوبليغاتوار. قلنا بجانب هذوك لي دوكيمون لي زوتر دوكيمون اللي هما لو بيلون اي لو سي بي سي لو جورنال، كاين هذا لو غران ليفر qui reprend pour chaque compte ouvert par l'entreprise. Donc, أي compte ouvert par l'entreprise كنسجلو dans le grand livre. Il regroupe par nature l'ensemble figurant au journal, mais qui n'a pas besoin d'être coté et paraphé. Donc, هنا قلنا أنه كيجمع ليا l'ensemble figurant au journal. علاش ما قالش ليا l'ensemble qui figurant au bilan. Donc, le journal de l'entreprise في la pratique شنو كيدير ليا؟ كناخذ هذوك لو جورنال هذوك لي كونت اللي كاينين في لو بيلون، وكنعاود ندير لهم لوفيرتور في لو جورنال. دونك من بعد من غادي ندير واحد ليكزيرسيس اللي هو توتال، كنشوفوا بان من بعد لونتربريز كتاخذ هذوك لي كونت لي سون اونجستري في لو بيلون ديالها، وكنديروا ليهم واحد ليكريتور كونطابل في لو جورنال، وفي لو ليبيلي كندير لوفيرتور دي كونت دو بيلون. دونك ملي انا كنجي نبغي نصاوب لو غران ليفر ديالي كنشوف لو جورنال. دونك داك لو جورنال اوتوماتيكمون راه مسجل ليا هذوك لي كونت دو بيلون. دونك شنو كيبغي يقول لنا مي كي نا با بوزوان داتر كوتي اي بارافي، يعني واحد لا سيناتور دو لونتربريز بحال واحد لو كاشي، يعني ماشي بالضروره انه يكون يحمل واحد الطابع. دونك هادشي اللي كيبغي يقصدوا لنا بهاد الجمله. دونك او كونترير ديال لو جورنال اللي هو تيكون côté et paraphé. Il est appelé ainsi parce qu'il est le plus souple d'un format imposant. Il reprend l'ensemble des comptes tenus dans une comptabilité. Donc, l'ensemble des comptes ouverts par l'entreprise. Et donc, les comptes ouverts, le journal, le journal qui garde les opérations qui sont effectuées par l'entreprise durant une période donnée, ou qui les comptes sont inscrits au bilan de l'entreprise. Donc,
في هذا لي دو دوكيمون كنلقى كاع لي زوبيراسيون دو لونتربريز كاع لي كونت. دونك انا ما عليا انه كندير لو غران ليفر كنسجل فيه هذوك لي كونت. Il se présente la plupart du temps sous la forme d'un classeur dont chaque page ou fiche correspond à un compte ouvert par l'entreprise. Donc, هذه غير la forme de présentation ديالو، بأنه sous format de classeur اللي كل باج كتعطيني ان كونت اوفير بار لونتربريز، وقلنا كل كونت كيسجل ليا لي موفمون في لو ديبي ولي موفمون في الكريدي، وفي لا فان بيريود كندير لو كالكول ديال لو سولد دي كونت. هذاك لو سولد دي كونت هو باش كنبني هذاك لو نوفيل بيلون من بعد ديال لونتربريز، وهو اللي غادي نحط في لا بالونس اللي غادي نشوفو دونك في هاد لا فيديو. Dans un souci de simplification, le classement des comptes au grand livre respecte le plus souvent l'ordre du plan comptable. Donc, هنا قالوا لنا ان pour simplifier les choses كنا درنا حنا واحد بالنسبه للكونترول الاولاني اللي كنا درناه. لاحظت في لي ريبونس ديالكم انه ما درتوش الترتيب ديال لي كونت ولا ديال لي كلاس، كما قلنا انه عطيتكم هذاك الكونترول، عطيتكم لي كونت اللي خديتو من لو بيلون وما احترمتوش هذاك لوردر دو بلان كونطابل. يعني هذا لو كرون ليفر شنو كيقول لي؟ كيقول لي بانه في الفوق مثلا كنكتب لا كلاس واحد، كنبدا بلي كونت ديال لا كلاس واحد. دونك ما نمشيش ندير لي كونت ولا كلاس 5 مثلا نبدا بلا بونك عاد من بعد نجي ندير كابيتال سوسيال مثلا عاد من بعد نجي ندير فورنيسور. لا، هذاك لوردر دو بلان كونطابل كنتبع هذاك لوردر اللي احترموا ليا البلان كونطابل. دونك بادين بلا كلاس واحد، كندير انا في الكرون ليفر ديالي ملي كنبغي نصاوبو كندير لا كلاس واحد وكنحط هذوك لي كونت اوفير اللي سون كونسيرني بلا كلاس واحد. ملي كنسالي كندير دوزيام كلاس اكتيف ايموبيليزي حتى هو كنجمع فيه لي كونت. كنسالي دوزيام كلاس كندوز تروازيام كلاس لاكتيف سيركولون، كاتريام كلاس باسيف سيركولون، سانكيام وكنبقى غادي. دونك كندوز لا كلاس 6 شارج، كلاس 7 برودوي وكنبدا غادي صافي. هذا هو لوردر ديال البلان كونطابل اللي خاصني نريسبكتيه فاش باش ليلابوراسيون دي غران ليفر. Donc, note bien, le comptable portera dans les comptes du grand livre toutes les opérations enregistrées au journal. Donc, les informations du grand livre راهما كيجيوني من لو جورنال، وعطيتكم بانه حيت ما قريناش في هاد لي فيديو اللي عطيتكم ما قريناش l'ouverture des comptes du bilan au journal، كندير ديك لا باساسيون. ها انا دابا كنقولها لكم في هاد لا فيديو، وغادي نديرو اكزرسيس وغادي نشرح لكم انه ملي كيكون عندي لو بيلون دو ديبار ديال لونتربريز كيجيو من بعد لو موفمون دي زوبيراسيون، يعني لونتربريز كتبدا دير دي زوبيراسيون في دي دات ديفيرونت. من قبل ما انني كندير لو جورنال ديال لي زوبيراسيون كندير لوفيرتور دي كونت دي بيلون، كنهز هذاك لو كونت اللي كاين في بيلون الا كان في لاكتيف راه في لو ديبي، كان في الباسيف راه في لو كريدي، وكنحطو وكنزيد عليهم هذاك لي زوبيراسيون كي سون افيكتوي بار لونتربريز قلنا ديورون ديك لا بيريود دوني. من بعد كنجي نصاوب لو غران ليفر كنلقى كاع لي كونت كي سون اوفير بار لونتربريز. دونك بريزونطاسيون ديال لو غران ليفر هنا عطاونا واحد لو شيما ديال لو كونت ا كولون سيباري. كنا شفنا حنا 3 فورم ديال بريزونطاسيون دي كونت، وقلنا لا بلو اوتيليزي في لا كونطابيليتي وكاع اللي كيخدموا بها هو داك لو كونت ديال سو فورم دو لتر تي، يعني كنديرو هو النيت اللي درتو ليا في داك لا كوريكسيون ديال البروميير كونترول. دونك هذا سي اون فورم اللي دونك بلا ما تعتمدوا عليها، حنا قلنا كنعتمدوا على لوطر فورم. دونك لوطر فورميل. دونك هنا هادو كاع لي بريزونطاسيون راه كيعطيوني لي كاركتير ديال اللي خاصهم يكونوا في لو كونت، يعني النيميرو ديال لو كونت كنحطوا لو نون ديالو مثلا لا بنك، فوالا لو ديبي، فوالا لو كريدي. لو ليبيلي هنا كيزيدنا واش مثلا اشا ولا فوند لا فاكتور نيميرو. دونك سميتو وهنا كنحط لو مونطو
Voilà les montants qui sont inscrits au crédit. Donc, dans un esprit de simplification, on n'utilise que des comptes schématiques. Ou les comptes schématiques, les comptes sous forme de lettres T. Donc, c'est le grand livre. La balance générale des comptes. Les document comptable qui est programmé dans notre cours. Le cours d'Iana, le document comptable. La balance des comptes. Donc, la balance des comptes, هو من السميه ديالو كيعطيو ديك السميه ديال الميزان التجاري. دونك الميزان التجاري ولا نقدروا نسميو مثلا ميزان ديال الحسابات ديال لي كونط لونتربريز. دونك هو واحد لو دوكيمون كونطابل، هو غير ان دوكيمون اللي كيجمع ليا كيشد ليا هادوك لي كونط اللي كاينين في لو غرون ليفر، وكل كونط كيحدد ليا السولد ديالو في الديبيت بيريود، يعني قبل لونتربريز ما تبدا لاكتيفيتي ديالها في ذاك العام، يعني هو داك السولد اللي كان في لو بيلون في الاول، وكيسجل ليا هاد لا بالانس كيسجل ليا لو موفمون ديال هذاك لو كونت، يعني هذوك لي زوبيراسيون اللي داروا في لو جورنال، هذوك لي مونطون كيسجلهم ليا وكيعطيني لو سولد فينال ديال هذاك لو كونت. دونك هاد ثلاثه الحوايج وهاد لا بالانس كيمكنوني انني باش ندير الكونترول ديال لو جورنال، حيت خاصني نلقى لو مونطون ديال لو ديبي ايغال مونطون ديال لو كريدي، ومن هاد لا بالانس دونك كنصاوب لي دوكيمون كونطابل ديالي جداد. دونك كنهز هادوك لي كونت كي سون انسكري مثلا من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5 في لا بالانس، كناخذهم وكنصاوب بهم لو نوفيل بيلون ديالي. Donc, définition, la balance des comptes est un tableau, on voit le tableau, donnant à une date déterminée. Donc, on voit maintenant, غالبا كنصاوبو فاش في la fin de la période باش أنني ندير l'élaboration ديال les comptes ou de la comptabilité de l'entreprise. La liste de tous les comptes classés selon le plan comptable marocain avec pour chacun d'eux. Donc, on a dit l'ensemble des comptes classés. Ou les comptes, l'ensemble qui est le grand livre. Donc, كل واحد فيهم كيسجل لي le total des sommes portées à son débit. يعني كاع دوك لي sommes اللي كاينين في لو ديبي، total des sommes اللي كاينين في لو كريدي، ومن بعد كندير لو كالكول ديال لو سولد، واش ديبيتور ولا كريديتور. يعني هاد لي زانفورماسيون كنلقاهم قلنا في لو غرون ليفر ديال. La balance est donc un document comptable de synthèse et périodique. Donc, on voit un document de synthèse, يعني كيعطينا واحد لو سانتيز ديال وبيريوديك ديال هذيك لا بيريود مثلا اللي فاتت، سواء عام ولا مثلا 3 شهور، ولا ملي كنصاوب لا بالانس ديالي كيعطيني l'ensemble des comptes utilisés par l'entreprise ou le solde concerné. كيعطيني لو مونطون ديال ديبي، المونطون ديال الكريدي، وتعطيني السولد فينال ديال بور شاك كونت. بالنسبه لو رول دو لا بالانس، الدور ديالو انه elle a un double rôle. C'est un instrument de contrôle des enregistrements. قلنا هو اداه ديال الكونترول. علاش؟ لانه دونك كنفيريفي به هذاك لي سوم انregistré في لو جورنال. دونك الا ما لقيتهمش بحال ف دونك كنعرف انه كاين واحد الخطا. دونك هو un instrument de contrôle des enregistrements, un instrument de gestion. Donc un instrument de gestion يعني كيمكنني انني نعرف la situation de l'entreprise ou l'état des comptes de l'entreprise. La balance est un instrument de contrôle des enregistrements des opérations comptables. بالنسبه premier rôle ديالو، nous savons à toute opération comptable correspond un double enregistrement, l'un au débit, l'autre au crédit, principe de la partie double. Donc, on a total débit égale total crédit.
وقالوا لنا هنا البرانسيب ديال لابارتي دوبل اللي تيقول انه بور شاك اوبيراسيون كونطابل قلنا ان دوبل انريجسترومون، واحد المونطو راه كاين في الديبي وواحد راه كاين في الكريدي، يعني في الاخر خاصني نلقاهم هذوك لي مونطو خاصني نلقاهم متساويين. توتال دي ديبي انسكري دون لي كونت ايغال توتال دي كريدي انسكري دون لي كونت. دونك لي توتو دو لا بالونس ايغال توتال دو جورنال، يعني داك التوتال اللي غنلقى في لا بالونس هو اللي خاصني نكون لقيت في لو جورنال. توتال دي سولد ديبيتور ايغال توتال دي سولد كريديتور. بالنسبه للدوزيام رول ديال لا بالونس هو ان انسترومون دو جيستيون. قلنا انه كيمكنني باش نعرف لا سيتوياسيون دو لونتربريز اي رونسين سور لا سيتوياسيون دو لونتربريز اي لي زيليمون دو ريزولتا. دونك كنشوف حتى لي زيليمون دو ريزولتا اللي قلنا كاينين في لا كلاس 6 و 7 اللي هما الكونت دو برودوي شارج. دونك قلنا ان داك la balance des comptes, il enregistre l'ensemble des comptes utilisés par l'entreprise اللي هما مسجلين في لو غران ليفر. اذا جامعين من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 7. بريزونطاسيون دابا هادي خصنا نشوفوا كيفاش كيتوضع هذاك لا بالانس دي كونت. قلنا هو سو فورم دان طابلو. Elle s'obtient à partir du grand livre. Donc voilà, هو la source d'information ديالو هو le grand livre. Les totaux et les soldes de tous les comptes doivent être calculés. Il existe une balance détaillée par somme et par solde, comme on peut établir uniquement la balance par solde. Donc, on a des balances pour chaque compte, donc détaillées par somme et par solde. Voilà la présentation de la balance. هنا كنحطوا les numéros des comptes من la classe 1 حتى la classe 8. هنا l'intitulé des comptes يعني السميه ديال لو كونت، مثلا كابيتال سوسيال، مثلا فورنيسور دي موبيليزاسيون. دونك كنحط كاع هذوك لي كونت اوفير بار لونتربريز هنايا. لي سوم هنا عندنا دو بريزونطاسيون نقدروا نديروهم. كاينين سيغتان اونتربريز اللي عطاونا واحد البريزونطاسيون ديال لا بالانس ديالو. دونك هنا كيكونوا عندنا 3 كولون، يعني كيسجلوا ليا ديبيت بيريود اللي قلنا هذوك لي سوم سون انريجستري في لو بيلون، وعاد الموفمون دو لا بيريود كيسجل ليا هذوك لي سوم انريجستري في لو جورنال، وعاد troisième كولون اللي كتحسب ليا هذاك لو سولد واش ديبيتور ولا كريديتور كنحطو هنايا. دونك في هاد البريزونطاسيون اللي عندنا هنا فراه كنحط لو سولد انيسيال زائد لو موفمون دو كونت، يعني كاع هذوك لي سوم. الا كان لي سوم اللي تحطوا في ديبي كنحطهم هنا، واللي تحطوا في كريدي كنحطهم هنا، وكندير قلنا لا ديفيرونس بيناتهم، وكنحط لو سولد سواء ديبيتور كنحطو هنا سواء كريديتور كنحط هنا. دونك بالنسبه لتي ان تي ان يعني قلنا توتال ديبي ايكال توتال كريدي خاصني نلقاهم هنايا. بالنسبه لي سولد راه حتى السولد ديبيتور ايكال سولد كريديتور. دونك نشوفوا ان اكزامبل. La situation comptable d'une entreprise présente les soldes des comptes suivants. Donc, entretien et réparation, 200 dirhams, donc c'est un compte de charge. Matériel et outillage, 52 000 dirhams, c'est un compte de la classe 2. Mobilier et matériel de bureau, compte de la classe 2. La banque, solde débiteur, yani trésorier actif, la classe 5. Adna la marchandise en stock, 80 000 dirhams, la classe 3. Client, c'est 15 700 dirhams, la classe 3. Capital, c'est la classe 1. Fournisseur, la classe 4. La CNSS, c'est la classe 4. Vente de marchandises, la classe 7. La caisse, c'est la classe 5. Dépôt, cautionnement versé, c'est la classe 2. Achats de marchandises, donc la classe 6, c'est une charge. Loyer et charges locatives, donc c'est la classe 6 également. Droit d'enregistrement, la classe 6. Achat non stocké, classe 6. Rémunération de personnel, c'est la classe 4. Donc, on a une présentation de la balance
ديال لا بالونس دي كونت. بالنسبه قلنا هنا كيعطيونا لو نيميرو ديال لي كونت كاع دوك لي كونت اوفير بار لونتربريز. دونك هادوك اللي عطاونا في لي زانفورماسيون هما هادو من الكلاس 1 حتى لاكلاس 6 لاكلاس 7. بالنسبه للانتيتيلي ديالهم دونك فوالا هنا كنحطهم بالترتيب، يعني كلاس 1 عاد كنلقى كلاس 2 عاد كنلقى كلاس 3 4 5 6 عاد 7. دونك عطوني هنا فوالا لي سون. بالنسبه كابيتال راه في الكريدي. بالنسبه لهادو لي كونت اكتيف قلنا كنحطهم في لو ديبي. فورنيسور سينيسيس سون دي كلاس 4 دونك الكريدي. ومن بعد كنحسب هذاك لو سولد. دونك هنا عندي السولد في الديبي 22,700 وفي الكريدي زيرو، يعني السولد ديبيتور غيبقى 22,700. بالنسبه للكابيتال حتى هو ما وقع عليه حتى تغيير في الديبي، دونك غيبقى ليا ان كريدي دو 172,000 درهم. دونك هنا لو توتال ولا لي سولد سون ايغو. قلنا توتال دي ديبي ايكال توتال دي كريدي، وحتى لي سولد ديبيتور كريديتور حتى هما سون ايغو. دونك وغادي نكونوا سالينا هادوك لي دوكيمون كونطابل اللي عندنا في لو كور ديالنا. كنا بدينا قلنا لو بيلون شفنا لو سي بي سي، شفنا لو جورنال، واليوم شفنا لو غران ليفر اي لا بالونس. دونك بعد ان شاء الله غادي نديرو دي زيكزارسيس كونسيرنو لو غران ليفر اي لا بالونس. وشكرا.